السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم توتة من فيديو جديد ومطبخ جديد. هذه اللعبة حلوة بس أحيانا ما أنزل عنها. ويلا خلونا نبدأ. زي ما شفتوا الحين هذا آخر واحد. زي ما شفتوا بديلي بس مفتاح واحد. أنا فتحت كلها. بدينا آخر مفتاح. هذا الكريمة مرة حلوة. زي ما شفتوا الحين بدي آخر واحد. طلع لي كريمة خضراء. زي ما شفتوا الحين راح أبدأ أفتح. زي ما شفتوا راح أسوي، وهذا أول مفتاح لقيته. هذه اللعبة مرة حلوة، أنصحكم إنكم تنزلونها. فيها أشكال حلوة وفيها ليشتري، فيها كل شيء، بس نزلوها. تقريبا قاعدة أحط. زي ما شفتوا خطيت. بدي آخر مفتاح ونروح نشوف مرحلة مين، مرحلة أيت. زي ما شفتوا الحين بدي آخر واحد ونكهة الشوكولاتة. راح نبدأ نحط الزينة. راح نبدأ نحط المفاتيح، يعني اللي اختار أي مفتاح. وأنا بعد هذا آخر مفتاح، ولا لقيت نفس اللي فوق هذه. زي ما شفتوا الحين هذا منطقة الفوز. حطوا لنا نكهة بيضاء.
زي ما شفتوا الحين منطق الفوز نفس الكريمة وكل شيء. دي آخر مفتاح. هذه كريمتي اللي أنا محطيتها. بالغلط خطيت. شكله حلو. زي ما شفتوا راح اشتري. الله اشتروا لي هذه وراح ابدا اجربها. انا بحطها. الحين بحطها. يلا خلونا نبدا نجربها. يا رب تكون حلوة. مرة حلوة طلع. وبكذا نهاية المقطع. لا تنسون اللايك والشير وجرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد في قناتي. ومع السلامة. أحبكم.